السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. قناة اليوم غادي نتكلموا على التصريحات اللي تاع رياض محرز، وين النفوس المريضة، الناس تاع ينوضوا صحاب النفوس المريضة. وين رياض محرز المغرب، رياض محرز قال ما خاصنيش، ما خاصهمش يفرحوا. يا ودي نعرف الشيطان بركة، من رانا في رمضان ولد عمي، وين راكم رايحين؟ ناس يجبدوا ذاك السفير، شفنا كيفاش مغاربة كيفاش قصفوا ذاك السفير تاع المغرب اللي قالوا الجزائر عدوه، شفناه كيفاش قصفوه. راهم عندنا رجال تاع رجال الدولة هما اللي يتكفلوا بهذا الموضوع، ما نعطوش فرصة حنايا مع الشعب ما كان والو. شفناهم كيفاش يناصرونا، شفناهم كيفاش حنا ناصروهم، ما كان والو. بصح هذا السفير واه تغيظك تسمع كيما هكا، خاطش علاه حنا نحوسو نديرو خطوة تاع خير يعاودو يردوك. يخرج لك واحد كيما هذا ما يمثلش المغاربة، كيما قال لك حنا ما يمثلناش، حرام مغاربة داروا des vidéos قال لك حنا ما يمثلناش. ما نروحوش الناس هذوك اللي دائما يعايروا في الجزائر، ولا واحد يحوس يدمر واحد يعاير الجزائر، ولا واحد يعاير المغرب، الله يسهل عليه. انا غادي كاع نموتو كاع نروحو ندخلو في قبره. واحد يعاير في محرز، واحد يقول ما نزيدوش نسيبورتو الجزائر، واحد يقول مروك ما نزيدوش نسيبورتو المغرب، ما نزيدوش نسيبورتو. علاه؟ محرز جبد على السنغال، جبد على الكاميرون، جبد على المغرب، وجبد على التوانسة. قال لك التوانسة شوية، قال لك بصح المغاربة وكلش، قال لك نهبلوهم كي نربحوا. يا بصح مغربي صحابي انا يا ونهبلهم، نشيطهم. نهار اللي المغرب دارت match nul هنا في بلادها، يا وهبلت واحد هبلته هو منا بصح بالضحك واللعب، تيبلع تيبلع الفيسبوك تاعو، نشيطه نهبله من راسه، نقول له هدر علينا. هذا يوتيوبر صاحبي، نقول له هدر على الجزائر، رانا ربحنا، انتوما ما ربحتوش، درتو match nul بك شايف مع موريتانيا، وقيلا نهار اللي داروا مع موريتانيا match nul، نهبله من راسه بصح بالضحك واللعب، ماشي نعايرو. محرز راح لهذا الجانب، ماشي راح عماه قعدت نهدر معاه والله العظيم، دروك عماه قعدت نهدر معاه، شتا يقول لي؟ قال لي يا ودي، قال لي، قلت له ودي شوف كيفاش الناس كيفاش رفدوها، والناس كيفاش يحوسوا اصحاب النفوس المريضة كيفاش يحوسوا يضربوا من، يحوسوا يضربوا من. قال لي يا ودي بلا ما تنسى احمد، قال لي جداه راهي مغربية، قال لي جداه راهي مغربية، قال لي المساعد المدرب هذاك عبد السلام، هذاك عبد السلام، قال لي راه جا مساعد مدرب كمتربص، قال لي جا الجزائر مع، قال لي انت مهبول، قال لي محرز يهضر ذا الهضرة يعاير الناس، قال لي محرز ما يعايرش الناس، قال لي محرز كان يسمح من حقه، قال لي فرنسا، قال لي الناس يعرفوه، قال لي يسمح من حقه، يسمح من حقه، يحوس على هنا، يحوس ما يمشي يعاير، هو قاعد يهضر. شفنا الفيديو الرب العالي، فيديو ها ولا وين راه، شفناها ولا وين راه يهضر، ها ولا وين راه يهضر. ناس تتفاوت عمي والله بزاف، بزاف تشوف صوالح لا اله الا الله محمد رسول الله. ناس ركبت الفيديو صايفه ولد عمي. Grave fier. C'est-à-dire que, frère, nous les Algériens, moi je sais à Paname quand on joue l'Algérie, les mecs ils sont pas pour nous. À part les Algériens. Mais tu crois les Marocains sont pour nous? Les Tunisiens sont. Peut-être les Tunisiens, allez, mais les Marocains sont pas pour nous, les Marocains. Les Sénégalais, les Camerounais. Pourquoi? Pas parce qu'ils nous aiment pas, mais parce qu'on fait trop de bruit. Tu vois ce que je veux dire? On crie trop, on parle trop, on est là, la nuit. شوف كيفاش هذه كاينه، وراه الفيديو راه وركبوه شوية، وكاين اللي صحابه ولا عمي. شوف المقطع تم قصة من حوار اللاعب حول المنتخبات في كاس افريقيا وليس بين الشعبين. بزاف صوالح على بالك، تشوف بزاف صوالح، ناس ولد عمي رايحين يديروك صوالح، يديروا لك، يحوسوا غير الفتنة، يحوسوا كيفاش الفتنة. احنا ماذا بينا نتعايشوا normal. السفير هذا هو اللي يتحمل المسؤولية تاعه. سفير كاينه دولة، كاين دولة جديدة، سي محمد، الجزائر جديدة، غادي ما يتسامحوش معاه. هو قال باللي فيديو مركب، الجزائر عدوه، قال لك فيديو مركب. تقول لي فيديو مركب، ام كاين وسائل يقلبوا فيديو live والجزائر عدوه، غادي تخلصها غالية. وزير عيط له. حنا ما راك تشوف، حنا شفنا المغاربة يهضروا مع السفير تاعهم، شنو قال لهم؟ قالوا له ديرنا حل صحي كيما هما دايرين فانيك حد الدولة الجزائرية دايرة لشعبها حل صحي، ديرنا حنايا. جبت لك اليوم طلع لك تاع محرز، قال لك محرز اش قال؟ لازم ما نكونوش مرضى في قلوبنا. ها راه وين مغربي يهدر يبكي على بالك، يبكي نع الشيطان. انت ما يطيكش يهدر كيما كان عنده 70,000 خدام هنا في الجزائر، 70,000 خدام هنايا نعرفوهم، كاين هنا نعرفوهم اصاحبي، 70,000 خدام هنايا مغربي في الجزائر، راهم متزوجين هنا، كاين اللي متزوج هنايا. روح انا نعاير كاين دولة هي اللي غادي بيناتهم شيطان. ولا مشكلة كبيرة على بالك، حوسوا غير كاين ناس مرضى يحوسوا غير هذه، يحوسوا اصطياد المياه العاكرة. السفير مانيش على السفير، هدر يخلص، اي كاينة دولة يخلص، يطلب اعتذار، يطلب منا، قال لهم باللي مركب. يا خويا كاين حنا فايق عندنا الشرطة تاعنا، شرطة علمية، طلع الفيديو على الشعرة، ما كاش زعاقة وين بزاف على بالك. وين انايا نتكلم عن عامة الجزائريين كالعادة، لا اريد ان انا لن اتكلم عن عامة الجزائريين كالعادة، لا اريد ان اتكلم باسم احد، لكن في كأس العالم 2018 انا واحد من الشعب الجزائري شجعت المغرب كأنني أشجع في البلد الجزائري، وكل شهادة كيف شجعونا المغاربة حتى الرمق الأخير في كأس أمم إفريقيا الأخيرة، وكأنهم يشجعون بلدهم. وشخصيا لم أشعر بأنهم مغاربة مثلما لم أشعر في المونديال أنني أشجع بلد آخر. خيانة على بالك. قعدت نهضر مع محرز، قال لي احمد، قال لي بلا ما تغلط، قال لي راه محرز راهي جداه راهي مغربية، قال لي عندنا سيله في المغرب. هو كي تجي تهدر انت كي قال لي محرز ما يهدرش عمه، قال لي محرز ما يهدرش هذه الهضرة، قال لي ها الفيديو، قال لي محرز هدر تما، قال لي كلي شغل حنا فما، قال لي قال لي الناس فرنسا فماك الجزائر تربح غادي يهبلوا مغاربة، المغاربة يربحوا غادي يهبلوا الجزائريين. قال لي السينيغالي الكاميروني، قال لي فاني كيما هاك، قال لي يهبلوا بعضهم بعض. قال لي بصح من بعد قال لي صداقه بيناتهم normal، قال لي متزوجين، قال لي جزائريات مع مغاربة، مغربيات مع جزائريين، قال لي سينيغاليين كاميرونيين، قال لي متزوجين متخلطين بعضهم بعض. قال لي مكاش اللي غلطك، هذا عما قاعد يهضر لي، قال لي انا نقول لك، قال لي مكاش اللي غلطك. وجبد الكاميرون، جبد قال لك تونس شوية، قال لك ما يحوسوش، قال لك بصح مغاربة مغرب التوال الاخرين كاميرون السينيغالي وكلش، قال لك نهبلوا بعضنا بعض، بلا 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 كيما قال لك هو. رايحين ولد عمي بزاف والله بزاف يتعب فتنة، رانا صايمين اصاحبي، انا صايم. شفت واحد مغربي قال لهم هيا صايم، هما ما يشجعونا ما يشجعونا، بالخاف طيح خشين، بالخاف طيحو خشان، تلعبوها خشان تلعبوها. كاين هنا فانيك واحد شعمل واحد ولا يكومونتي لي يعاير فيا، يطيح لي يعاير فيا، عاير المغاربة. دير فيديو عاير نتايا، دير انت كاع كاع كاين الفوق منا، مكاش كاع اللي عارف، ماشي عارف كاع. هاك ميتا هاد الازمة هادي بين السياسيين، هاك حاسبها غير اليوم، هاك حاسبها ميتا ولا راهي بين المغرب. وين حنا نقولوا بلي هذا القنصل يمثل غير روحه، كيما قالوها المغاربة، شفناهم كيفاش قالوا يمثلوا غير هذو الناس يمثلوا رواحهم، ما يمثلناش. انا قعدت نقارع والله، شحال من واحد هدرت معاه قلت له نشوفوا المغاربة لا يهضروا، الشعب لا يهضر، حنا مع الشعب خاوه، نقعدوا خاوه، اللي بغاها بغاها. انا من وكيما قال لك تاع انت تسيبورتي الرجاء، انا مع الرجاء، ها ولا تريكو تاع الرجاء، ها راه تريكو تاع، عندي تريكو تاع الرجاء، انا مع الرجاء. شفناكم نتوما ناس اللي ضربوا حلف، الناس اللي ضربونا في 58 شفناهم، راكم تسيبورتو في جوفنتوس، تسيبورتو في انجليز، تسيبورتو في اسبانيا وفرنسا، تبكوا عليهم. انا نبكي على الرجاء، هذه هي تحية الرجاء، ونقعدوا خاوه خاوه ان شاء الله بربي مع الشعب، خاوه خاوه. راسل الشعب، انا نهدر، انا مين نهدر مع شعبي، نهدر مع شعبي، نشاي نهبله. ونهار اللي الجزائر تخسر يهبلني. درنا غير match nul ديك خطره لهنا، match amical، درنا match nul، هبلني هبلني، بصح ما نزعم منه ما يزعم مني، normal. نقصروا بيناتنا كاع، نخسروا كاع، نراخروا نقصروا بينا. نهار Coupe d'Afrique، نهار اللي خسرت المغرب هبلته، بصح ما زعلت مني ما زعلت منه، normal. ومن بعد داير ال live، الناس تحتفل في كازا يحتفلوا. زاتشي تاع la FAF، زاتشي تاع la FAF، اللي زاتشي يدي 1000 هكتار، يدي 1000 هكتار. الرشا وام الزبوش، الرشا وام الزبوش، الرشايقة هذه يعني راها الأولى وطنيا في إنتاج البصل، والأولى وطنيا في إنتاج الثوم، وعندها مكانة مرموقة في إنتاج البطاطا وخيرات ربي. ها هم وين يجوا الدولار ويبيعوها 1000 هكتار لزاتشي فيه، ويبيعوها 1000 هكتار لزاتشي، يجوا الدولار ويبيعوها 1000 هكتار لزاتشي فيه.